الولد ده كان بيتفرج على المطر. المطر كان غريب جدا، كان بيتساقط من أسفل لأعلى. كان بيبص لفوق، السحاب كان فيه غيوم على شكل جبل مقلوب. هو ده العالم الغريب، القارتين مقلوبين. الطبقة العليا كانت مضاءة جدا والطبقة السفلى كانت مظلمة، والبطل آدم اتولد في الطبقة السفلى. هو كان يتيم وعايش مع عمته. أحيانا كان بيطلع الجبل عشان يجيب لها العلاج، وكان بيقعد يتفرج على عالم الأثرياء. وفي اليوم ده قابل بنت من الطبقة العليا لأول مرة، وفي الغالب اللي من الطبقة العليا كان بيحتقر اللي من الطبقة السفلى. بس البنت دي ما كانتش كده خالص، هي بقت صديقة آدم، واتطورت العلاقة بينهم وحبوا بعض. لما بيكون بينهم موعد، آدم بيمسك حبله ويسحب بيه إيدن، وإيدن بتسند على صخرة علشان تصمد قدام جاذبية الطبقة العليا. آدم خلاها تركب على كتفه ومسك إيديها واستخدم جاذبية العالمين، وكانوا بينطوا لفوق جامد. بس في اليوم دوت وهما بيستمتعوا بوقتهم حصل حادثة، وفجأة سمعوا صوت طلق ناري. في ناس جم عشان يمسكوهم. في الأصل الطبقة العليا والطبقة السفلى ما ينفعش يعيشوا سوا. آدم رجع بسرعة لقمة الجبل، وبالراحة خلى إيدن ترجع. القناصين وصلوا هنا ومسكوا أسلحتهم وجهزوها وبدأ يضربوا نار. آدم اتصاب وساب الحبل، وإيدن وقعت على دماغها من ارتفاع كبير ونزفت دم كتير، وآدم اتقبض عليه بتهمة إنه ارتكب جناية، وكانت النتيجة إنه راح الإصلاحية وبعد عن أهله. وبعد سنين كتيرة آدم كان كبر وبقى عالم كبير، وكان بيعمل بحث عن الأدوية المضادة للجاذبية، وكانت الأبحاث دي كلها عشان يلاقي إيدن. هو في الحقيقة ما قدرش ينساها، ما هي إيدن ما تتنسيش برضه يا جماعة. كان بيحلم دايما إنه يوصل للطبقة العليا عشان يوصل لها، ولحسن الحظ إصراره ما كانش على الفاضي. وفي اليوم دوت سمع اسم مألوف، لف وبيبص لقى بنت في التلفزيون شبه إيدن. آدم كان مندهش جدا لأنه كان متأكد إن البنت دي هي إيدن. وبعد ما عدى عشرات السنين، إيدن لسه متمسكة بأفكارها، وإيدن كانت بتشتغل في شركة مصنفة الأولى عالميا. المشروع دوت في بناء متصل ما بين العالمين بتقنيات عالية جدا. ولحسن الحظ إن الشركة دي كانت متحمسة جدا لبحث آدم اللي بيقاوم الجاذبية، ووافقت إنها تقابله. وبسرعة جدا آدم بدأ أول يوم شغل. آدم وصل للمبنى المقلوب وركب الأسانسير ووصل للطابق الوسطاني في المبنى، والباب أول ما فتح شاف عالم مقلوب قصاده. كان مندهش جدا، وهو ده نقطة التقاء العالم. الطبقة العليا والطبقة السفلى بيشتغلوا في مكان واحد، وكانوا متعاونين جدا مع بعض. في واحدة من الطبقة العليا أرشدته للطريق، وبسرعة قابل مدير الطبقة العليا، والمدير قال على قواعد الشركة إنه ما ينفعش أي حد ياخد أشياء من الطبقة العليا ويوديها الطبقة السفلى. علشان كده بعد ما ينتهي العمل كل يوم كان بيبقى في ناس مسؤولة عن التفتيش، وفي حين إنهم لقوا أشياء خاصة مع أي حد هيطردوه فور. المدير قال أنا واثق إن آدم مش من النوعيات دي، بس كان هدف آدم الحقيقي من دخول الشركة إنه يبقى في نفس مستوى الطبقة العليا. وبسرعة جدا الشركة خصصت له شرايح حديدية من الطبقة العليا اللازمة للبحث. كانت الشرايح دي بتتغلب على جاذبية الطبقة العليا. أول ما تسيب إيدك كانت بترتفع وبعدين تقع. وآدم كان كل يوم بيقسم الشرايح دي لجزئين، جزء كان بيستخدمه للبحث وجزء تاني كان بيخبيه في ركن من الشركة. آدم كان بيحتفظ بالشرايح الحديدية اللي كانت جاية من الطبقة العليا. كمان اتعرف على موظف من الطبقة العليا كان بيحب الطوابع، ووافق انه يجيب له طوابع بريد من الطبقة السفلى، وكانت بالنسبة له مكافأة عشان هو اخذ من الموظف ده بدلة رائعة. وفي يوم اعتقد ان الوقت ده الوقت المناسب علشان ينفذ خطته، واستخدم التليفون الخاص بموظف الطبقة العليا واتصل بشخص عشان يحدد معاه ميعاد، وقال ان في حاجة مهمة عايز يقابل البنت عشانها. وبعدها راح للركن اللي كان بيستخبى فيه وحط الشرايح الحديدية دي جوه لبسه. كان وزن الشرايح دي طبعا تقيل جدا، وآدم بدأ يطير في الهواء، وهو استخدم الشرايح الحديدية عشان يبقى من اصحاب الطبقة العليا. كان باين عليه انه مبسوط. وفي الوقت اللي كان بيتأنق فيه علشان هيقابل إيدن، سمع صوت بره. آدم خاف وكسر المراية من غير ما يقصد، والحراس اللي بره افتكروا ان في حرامي، ودخل واحد منهم عشان يشوف. وآدم دخل من فتحة الأنبوبة ونجا بصعوبة، واخيرا وصل للطبقة العليا وركب الاسانسير وطلع للطابق السابع. واخيرا شاف إيدن اللي فضل يحلم انه يقابلها، ولكن الصورة اللي كان راسمها لوقت لقاء الحبيبين ما حصلتش. واكتشف انها مش عارفاه واستغرب قوي، وقالت له زميلته هي مش هتعرفك لانها في الاصل فقدت الذاكرة لما وقعت. في الاول ما كانش مصدق، واتكلم مع البنت عن مواقف حصلت بينهم زمان. كان باين عليها انها مش فاكرة برضه. فكر آدم يقول لها ايه تاني، وفكر في حاجة فجأة ودخل الحمام. فتح القميص وخلى المية تدخل جسمه. والحقيقة ان لو المواد العالمين متواصلة يقدروا يعملوا درجة حرارة عالية، علشان كده اتلسع آدم وكان لازم يمشي. وقعد يفكر في حل، ولكنه نسي انه جاي من عالم تاني. ولما وقف عشان يتبول المية طلعت لفوق، وضرب جرس الانذار، واستجاب بسرعة آدم وجري. وإيدن بعد ما شافته حست بعاطفة شديدة ناحية الشاب ده، وكانت عايزة تشوفه تاني، واتصلت بيه وقالت له على حجة تقدر تقابله بيها علشان يتغدوا مع بعض. ووافق آدم طبعا، وطلع بسرعة لطبقة العالم العلوي. والطبقة دي كانت مختلفة عن الطبقة السفلى تماما، وحياة الطبقة العليا ترفيهية جدا. العربيات كانت بتستخدم أحدث تقنية. وصل آدم لفندق جنب البحر، كانت البنت مستنياه جوه، ورجعوا زي الأول واتكلموا وهما مبسوطين.
وزادت حرارة آدم بسرعة، ولكنه اتحمل وفضل قاعد واستنى لما مشيت، وبعدها لقى النار ماسكة في جزمته وحاول يطفيها، وفي الآخر نط في البحر عشان جسمه يبرد. وتقدم آدم في شغله واتطورت أبحاثه بسرعة، ووصلت لمرحلة متقدمة جدا، ولكنه ما كانش متوقع إن إيدن هتيجي تاني وافتكرته. وأخيرا افتكرت قصته، ما قدرش تتحمل وجريت وغير هدومه وخرج بسرعة وراها، ولكنهم اكتشفوا آدم وجه ظابط بسرعة عشان يمسكه، لكنه هرب منه. مشي وهو بائس وراح لموظف الطبقة العليا اللي ساعده قبل كده. في الوقت ده كان استقال الموظف وساعد آدم تاني واداله هدوم عازلة للحرارة، وبعدها راح للمطعم اللي قابل البنت فيه علشان يدور عليها ويفهمها كل حاجة. ولكن لما شافته ما جريتش منه وقربت منه ومسكت ايده، واتضح ان البنت لما تعرضت لصدمة يوم ما افتكرته ابتدت ذاكرتها ترجع للماضي، وافتكرت قصتهم وهم صغيرين ورجعت المشاعر بينهم تاني. ولما شاف آدم الظابط قال لها هقابلك في المكان القديم، وجري آدم بسرعة وبسرعة اتقابلوا عند قمة الجبل، وفضلوا يتقابلوا في المكان ده. الفيلم ده من أجمل الأفلام اللي شفتها، شخصين من عالمين مختلفين على الرغم من صعوبة الظروف اتقابلوا مع بعض، لكن أمنيته ما اتحققتش. رجال المعتقل رجعوا تاني. خلع آدم الشرايح الحديدية بسرعة وحضن إيدن ونط في الهواء بعد عن الرصاص وهم متعلقين في الهواء. قطعت رصاص الحبل، امسكي جامد، والبنت ما كانتش قادرة تمسكه كويس عشان يعتبر شايلاه. آدم عارف إنهم كده هيقعوا هما الاتنين ويموتوا، وساب إيديها ووقع ورجعوا البنت. فضلت مكتئبة فترة طويلة، فكرت إن آدم مات، لحد اليوم ده شافت كيسين مية شكلهم غريب على الترابيزة. في الاصل لما ادم وقع على شجره وما ماتش، وبعدها ساعد موظف الطبقه العليا على تحسين الاكسير وطور نسخه تغيير الجاذبيه. لما شربت البنت من الاكسير اتغيرت جاذبيتها واتقابلوا في الفندق تاني، واخيرا كسروا حواجز العالمين وهيعيشوا مع بعض على طول. ولما يكون الانسان بيدور على الحب بيقابل حواجز كتير، لكن الحواجز دي مهما كانت قويه الحب بيبقى اقوى منها. وبكده بيبقى خلص فيلم النهارده. ما تنسوش تعملوا لايك واشتركوا في القناه وشير كتير. مع السلامه.